نحن ما فتنا على هيدي الحكومة تنكون شهود زور، قلناها من أول نهار. إذا بده يكون وجودنا غير مفيد لمصلحة اللبنانيين، نحن ما قلنا مبرر للوجود على هيدي الطاولة.